ايس. ايه، جواب. اكو. قول جواب. وين السؤال؟ يلا قول. اكو شيء موجود بكل شيء، شنو هو؟ اكو شيء موجود بكل شيء. شنو هو؟ اقدر اقول لك الهواء. شيء موجود بالهواء، شنو هو؟ اكو شيء موجود بالهواء. شيء موجود بكل شيء. شيء موجود بكل شيء. ايه. هو كل شيء موجود بكل شيء. والله شو اقول لك، يعني انت ما قد تحدد ذاك، صرت بحيرة انا. شيء موجود بكل شيء، يعني فكر. ما قد يحدد شيء موجود بكل شيء. شيء موجود بكل شيء، شنو هو؟ شيء موجود بكل شيء، الهواء، الماي. المي موجود، الشيء موجود بالمي، بالمي نفسه، بالمي. شيء موجود بالماي. فكر. شلون يا فكر. الله؟ فكر. شيء موجود بكل شيء، والله ما قد اعرف. شيء موجود بكل شيء، يلا فكر فكر سريع، تاخرت. بكل شيء موجود. شيء موجود بكل شيء، فكر شنو هو؟ الاكل، شنو؟ شيء موجود بالاكل نفسه. بس لا بيها علم نفس هاي. لا لا، ما شو فيها يا لا الله؟ علم نفس ولا علم بطيخ، شيء موجود بكل شيء، شنو هو؟ هو الشيء نفسه. شيء موجود بالشيء نفسه، يلا شنو هو؟ الله، ما غير الله سبحانه وتعالى. لا لا لا. وين ذيلي؟ لا، شيء موجود بكلمة الله، يلا. ما عبرت القوانين انت. ماكو شيء موجود بكل شيء. موجود بكل شيء. ادري دماغك بيه سكان، ايش بيه؟ شلون شيء موجود بكل شيء؟ شيء موجود بكل شيء، كل شيء بالكون موجود به هذا الشيء. نفس. موجود بالنفس، بس قربت شوية، قربت. هو النفس، الهواء. موجود بالهواء، موجود بالنفس. اخاف هاي اللي اسمه نعيش عليه. اليابسة. لا لا. شيء موجود بكل شيء، يمكن انت ما راح تجاوب. حلها انت. استسلمت يعني؟ استسلمت وقلت كل شيء. ما تعرف؟ اعلمك؟ إيه، علمني بالله، خلينا نشوف. بعدين موسع.